يبا السلام عليكم، رد السلام واجب واحترام. والمشنقل على المايك ابوكم التارك الاسمر الديرة النسخة الاصلية، والمشنقل على البيك عمكم بخطاب ابن الشرقية. الله شاهد طالعين شوية يابا نلقس على العجوة السرسرية. ها السرسرية وينكم، وين السرسرة؟ الخير ما بيكم مطلع فيصلية، العن ابوكم شنكم مجتمع حثالة. احنا ما قضتنا سيطرة ودورية، ابوكم ليش يتلزق بيها؟ ها حثالة. قال سرسرة طيازة حدث. يابا مثل ما قال عمكم القائد العام صدام حسين المجيد، اليوم اضرب امهاتكم بالرعيد، ادفع طيز امهاتكم عرق الحديد. امهاتكم ليش تحب قضيب الوليد؟ يابا يا وليد هذيك امهاتكم الله شاهد قض امهاتكم قضت اليهود. انا عمكم الملقب بالاسمر وانيك امهاتكم مثل ما نيك عبود. يابا يا عبود تحية يابا خاصة ناصة. ويابا هاي بطنه يتحشم بها الضلوع، ابوكم الله شاهد انقض له خضوع. يلا يابا السرسرية تندعون بالسرسرة، الله شاهد انتم قحاب ولد قحاب.